قرية دونيتش في انجلترا من القرى الهادية والجميلة وعدد سكانها قليل، بس تحولت لقرية حزينة بعد جريمة القتل اللي حصلت في نهار الهالوين. هناك زوج وزوجة اسمهم ستيفن وستيفاني اتقتلوا بصورة غريبة في عربيتهم في عيد الهالوين، والشرطة نجحت تقبض على القاتل اللي عمل كده وحطوه في محاكمة مبدئية على ذمة التحقيق. المتهم اسمه جاك كين حضر المحكمة بدون محامي ولا حتى شواهد، لانه بيقول انه مش متهم وما عملش حاجة، وهو كمان كان مع اصحابه في وقت وقوع الجريمة اصلا. كلا من عيلة ستيفن وستيفاني حاضرين الجلسة وقدروا انهم يقتحموا بيته ويجيبوا اي دلائل تثبت انه هو القاتل. وطبعا القاضي بيقول ان جاك كين قبل ما يتقبض عليه كان المفروض المحكمة تسمح بكده الاول، لان جمع الدلائل هي مهمة الشرطة مش اهل المقتولين. عشان كده وفقا للقانون لازم احكم ببراءة جاك كين في الجلسة المبدئية دي، وبعد كده احنا بنفسنا هنحقق في الموضوع. كلهم اتصدموا ان جاك كين خد براءة ومش هينفع يسيبوه حي، لا اما هيقتلهم هو كمان. وكده دي غلطة رئيس الشرطة هولستر، لانه ما خدش اذن المحكمة اصلا في القبض على جاك كين. حتى العمدة ميلتون واقف في صف عائلة المقتولين ويقول لهولستر لو عايز تحافظ على منصبك لازم تساعدنا ننفذ احنا العدالة على طريقتنا. وكين في الكوخ بتاعه بيستريح، حس بحركة حوالين الكوخ فطلع يشوف ايه اللي بيحصل، ومعاه سلاح للدفاع عن نفسه، بس جه المجرمين من ظهره وقبضوا عليه. يصحى كين بالليل يلاقي نفسه متعلق، والعمدة ميلتون وجوني اخو ستيفاني المقتولة ورئيس الشرطة هولستر وجو ابو المقتول ستيفن كلهم مسلحين وهيقتلوه، ولبسوه قناع غريب لإهانته وقتلوه وضربوه بالنار. واخر كلمة ليه يا ويلكم من الظلم. واجتمع العمدة ميلتون مع كل المجرمين اللي معاه ويقول لهم عايزين ننسى اللي حصل هنا نهائيا، ولو حد سألنا كين اختفى فين هنقول له هرب. محدش منا لازم يتكلم عن الموضوع ده نهائيا ولازم ننساه فورا. وكلهم مش عارفين هيعيشوا ازاي مع الذنب ده، خصوصا ان كل الدلائل مش بتأكد بنسبة 100% ان جاك كين متهم. وبعد سنة ما قدرش جوني انه يعيش مع ذنب قتل واحد هم مش متأكدين 100% انه هو القاتل، وقرر جوني يروح للمكان اللي دفنوا فيه كين وينتحر هناك ويريح نفسه. وفجأة في قمر الهالوين الدم بتاعه تسرب لمقبرة كين ورجع تاني للحياة ومليان بالانتقام. تاني يوم الصبح في بيت رئيس الشرطة هولستر تقول له بنته جينيفر ها ما بتعرفش تنام كالعادة؟ يقول لها اكيد، بقالي سنة مش عارف ارتاح ولا حتى عارف احس بالسعادة، حتى السجاير ما بقتش تهديني. وفجأة يلاقي تليفونه رن والشرطة بلغته بانتحار جوني، فيروح هولستر بسرعة لمسرح الجريمة ولقاه نفس المكان تقريبا اللي دفنوا فيه كين من سنة. ويلاقوا المحقق جاك مستغرب من 3 حاجات. 1، جثة جوني المفروض انها بقالها تقريبا 24 ساعة ميتة، فليه الجثة متحللة كده؟ 2، وليه جوني بينتحر اصلا؟ 3، والحفرة الغريبة الكبيرة اللي جنبه دي لمين؟ اكن في حد خرج من تحت الارض. وايه بصمات الايد الكبيرة دي؟ اكيد اللي خرج مش بني ادم. واكتر حاجة مصدوم منها هولستر، يا ترى جثة كين اللي دفنوها هنا راحت فين؟ والعمدة ميلتون بيحتفل بالهالوين مع بنته سارة، وهو الوحيد اللي مش حاسس باي ندم نهائي من قتل جاك كين ظلم. ولقى جو جاله ويقول له جوني انتحر في مكان دفن كين زمان من سنة، ولو الشرطة اكتشفت جثة كين مدفونة ومقتولة هيحصل لنا مشاكل كتير. فيطمنوا ميلتون انه هيكلم هولستر وهو هيهتم بالامر. وراح هولستر لبيت ام جوني. يا عيني السنة اللي فاتت فقدت بنتها ستيفاني، والسنة دي فقدت ابنها جوني، وبقت وحيدة بعد موت جوزها كمان من زمان. فيحاول هولستر يسألها لو كان جوني قال لها على حاجة قبل ما يموت، تنكر وتقول له انه كان حزين دايما على موت اخته ستيفاني وهروب كين من القرية، ومش عارفة الحقيقة المظلمة. بنت هولستر جينيفر بتحب المحقق جاك اللي شغال عند ابوها، وبيفكروا في طريقة يقولوا لهولستر ازاي على قصة حبهم، خصوصا ان ممكن يرفض لانه جاك شغال عنده اصلا. وبيفكروا في الهالوين الليلة يقولوا له. وفجأة على السيرة يجي هولستر فيخاف منه جاك ويقول له انا بس كنت بطمن على امي يا ريس.
جو بعد ما ابنه ستيفن اتقتل بقى وحيد، خصوصا بعد موت مراته، وجاله ابن اخوه فرانس يونسه ويشتغل معاه في الورشة. وعمال فرانس بيحكي لجو عن مغامراته في المكسيك، وجو مل منه ويقول له بص هروح الحمام ولما ارجع لازم الاقيك مصلح العربية دي فورا عشان ما رجعكش بيتك من تاني. وفي اسم الشرطة راح العمدة ميلتون لرئيس الشرطة هولستر يسأله عن جثة كين، فيتصدم لما يقول له ما لقيناهاش اصلا، وجثة جوني كانت متحللة في نفس مكان دفن كين. ولما يسأله ميلتون لو كانت ام جوني عارفة حقيقتهم المظلمة في قتل كين، فيقول له لما سألتها لقيتها مش عارفة حاجة خالص، اطمن انا هداري كل التهم عننا. وجو رجع للورشة من تاني يلاقي ابن اخوه فرانس لسه ما خلصش العربية اللي شغال عليها كل ده، ولما ينادي عليه ما يردش، فلما يروح يشوفه يلاقيه مقتول. وفجأة يلاقي السفاح كين بعد ما رجع من الموت جاله وقتله للانتقام منه، وبيستعد عشان يقتل كل الباقيين. وجه هولستر وجاك لمسرح الجريمة ولاحظوا جثة جو المتعفنة زي جوني بالضبط، وكده الشك زاد جواهم هل فيه سفاح جديد في القرية هنا. ومن خوف هولستر قرر يروح لبائع أسلحة يشتري منه كل الأسلحة اللي يقدر عليها لحماية نفسه من السفاح الجديد، يمكن يكون هو اللي عليه الدور عشان يموت. وراح العمدة ميلتون لأم جوني اللي انتحر عشان يتأكد منها إنها ما تعرفش حاجة عن قتلهم لكين، بس هو شك فيها. وبما إنه فاسد وقتال قتلة فقرر يقتل الست دي عشان يأمن نفسه، ويطلب منها تجيب له شوية بسكويت. ولما تروح تجيب له يروح هو يجيب السكينة ويخلص عليها عشان تحصل جوزها وبنتها وابنها. ولاحظ هولستر لما فتش بيت كين إنهم لقوا كتب سحر كتيرة عنده، وإنه مؤمن بقدرة السحر في إعادة الإنسان المظلوم من الموت للانتقام من اللي ظلموه، والسحر ده كمان بيديله قوة خارقة عشان ينتقم. ولما بحث هولستر عن جاك كين أكتر وأكتر لقى إنه ملهوش صحاب، فبالتالي ما عندهوش حد من عيلته أو أصدقائه ينتقم ليه. فيا ترى السفاح ده مين؟ وبيكون ميلتون العمدة تخلص من جثة أم جوني وطمن نفسه. وفي بيت العمدة ميلتون بالليل يطلب من مراته تحضر له بسكويت الهالوين وتسيبه في غرفة التلفزيون لوحده. وبيكون السفاح جاك كين ظهر وقتل العمدة ميلتون اللي ظلمه زمان، وكمان راح على مراته وهي مشغلة موسيقى عالية وخلص عليها. وكده مش باقيله غير رئيس الشرطة هولستر ويكتمل انتقامه. ولما الشرطة تلقت بلاغ من أحد الجيران بوجود شغب في بيت العمدة ميلتون، راح المحقق جاك يتأكد بنفسه ويتصدم لما يلاقي العمدة ومراته مقتولين على نفس طريقة السفاح الجديد اللي ظهر عندهم في القرية. وأهل القرية كلهم عاملين احتفال ضخم في وسط القرية عشان يستمتعوا بالهالوين، وما يعرفوش ان في سفاح طليق مستعد يقتل اي حد قدامه سواء كان ظالم او مظلوم. استدعى المحقق جاك رئيس الشرطة هولستر ويتصدم من موت العمدة ميلتون، ويعترف لجاك بالسر المظلم وقتلهم لجاك كين من سنة. ويقول هولستر السفاح كين رجع من الموت عشان ينتقم، وانا اللي عليا الدور، وانا حاسس بندم كبير من ساعة لما في مرة كنت في سجن الولاية ولقيت سفاح محبوس هناك كنت بحقق معاه واسمه ادوارد، واعترف لي هو بقتل ستيفن وستيفاني، وحكى كمان تفاصيل دقيقة تؤكد كده محدش كان يعرفها غير الشرطة وبس. وبكده كين بريء، وعيلة المقتولين لفقوا له التهمة لان كين كان وحيد وما بيتعاملش معاهم فشكوا فيه وظلموه. ويقول له جاك طب ممكن يكون حد قريب لكين لابس نفس رداء الموت بتاعه عشان ينتقم منكم ولا حاجة؟ يقول له انا بحثت عن كين كتير وهو ملهوش ولا عيلة ولا اصحاب، انا عايزك يا جاك تروح تنقذ بنتي جينيفر من حفلة الهالوين بسرعة لإما السفاح يهجم عليها ويقتلها. وبتكون جينيفر مع صديقتها سارة بنت العمدة اللي ما تعرفش ان عيلتها اتقتلت اصلا. وفجأة يلاقي هولستر مكالمة من صديقه انه عرف طائفة السحر وقائدها اللي كين كان بينتمي ليهم، وخد هولستر العنوان وهيروح له بسرعة. واقتحم البيت بتاع قائد السحرة ولقاه في وشه ويقول له انت جاي لي عشان تلاقي حل للسفاح كين؟ هو رجع من الموت اصلا من دم جوني اللي انتحر، لان طقوس احياء المظلوم لازم تتم بدم من احد الظالمين ليه وهو جوني. وكين مش هيبطل انتقام غير بطريقة واحدة وبس، وهي انك تموت نفسك معاه يا هولستر وتوقف لعنته، لا اما القرية كلها هتموت بسببك. واصلا كين في وقت وقوع الجريمة كان معايا يا هولستر، واحنا معرفناش نشهد معاه لاننا كلنا كنا عارفين ان العمدة مصمم
مصمم انه يتهمه، وكين نفسه اللي رفض اننا نشهد معاه. كين عاش حياته كلها طيب ومات مظلوم يا هولستر، انتم اللي حولتوه لسفاح. خاف منه هولستر وقتله، وجينيفر وسارة في الحفلة بيهزروا يلاحظوا ان جاك وصل وعلى وشه ملامح القلق، فقررت سارة تسيب جينيفر لوحدها معاه وتدخل الحمام، ويروح جاك لجينيفر ويقول لها احنا في خطر كبير لازم نمشي من هنا فورا. فلما يقول لها عن السفاح تقول له مستحيل يهجم علينا هنا لان عددنا كتير ومش هيقدر علينا. وسارة في الحمام والسفاح بيكون وصل بالسلاح بتاعه عشان يخليها تحصل عيلتها اللي قتلهم. وحست سارة بحركة حواليها، ولما تبص في المراية تلاقي السفاح جاك كين وصل وتخاف منه، ولما تحاول تصرخ يهجم عليها بالسلاح ومحدش هيسمعها اصلا كده كده بسبب صوت الموسيقى العالي. هولستر عمال بيفكر في كلام الساحر وهو لازم فعلا ينقذ قريته بسرعة ويوقف لعنة السفاح. والشباب في الحفلة مستمتعين يلاقوا الإضاءة بترتعش، وفجأة جالهم السفاح جاك كين وما يعرفوش يهربوا منه ويخلص عليهم كلهم، وكل ما بيقتل اكتر قوته بتزيد اكتر. وراح حاصر جاك وجينيفر، فيروح جاك يضربه بالنار، بس طبعا مفيش ميت بيموت مرتين. فهجم السفاح على جاك ويجري ورا جينيفر، وفجأة تلاقي ابوها هولستر جه وضرب رصاص كتير على السفاح واضعفه. ولقى هولستر ان جاك فاق ويقول له انا عارف انك بتحب بنتي جينيفر، لازم تحطها في عينك يا جاك وتحميها، انا اللي تسببت في ظهور السفاح ده وانا اللي لازم اوقفه. تترجى جينيفر ابوها انه يهرب معاهم بس يرفض ويخرجهم بره المكان ويقفل على نفسه ويقول لهم اهربوا بسرعة. وراح على انابيب الغاز اللي في المكان عشان يحاول يفجره، ويلاقي السفاح فاق ويقول له جاهز يا هولستر لدفع تمن ظلمك ليا. فيقول له هولستر اكيد، بس انا وانت هنموت مع بعض، لا مزيد من الانتقام بعد اليوم يا جاك يا كين. وولع السيجارة هولستر وفجر المكان، ولعنة السفاح جاك كين خلصت بعد ما انتقم من كل اللي ظلموه. والشرطة جت عشان تعاين الأضرار. وبعد سنة جينيفر حزينة جدا على موت أبوها هولستر اللي ضحى بنفسه عشان يصلح الغلطة اللي عملها زمان. وكمان القرية كلها عرفت الحقيقة وإن جاك كين كان بريء. وتروح جينيفر للمقابر تزور قبر أبوها هولستر، وكمان الناس عملت مقبرة لكين تشريفا له ومحاولة منهم لتهدئة روحه المظلومة. عاش جاك كين حياته كلها طيب ومات مظلوم. مستوحى من قصة حقيقية. كان فيه زمان في التسعينيات في لندن عاصمة انجلترا سفاح اسمه جاك، كان دكتور جراح واكتشف خيانة مراته ليه، فبسببها اتصدم ودخل مصحة نفسية يتعالج من الصدمة دي. ولما خرج قرر يتحول لسفاح ويقتل كل الستات سواء الخاين منهم او الطيب. وبما انه كان جراح فكان ذكي جدا وحير الشرطة ومعرفوش يقبضوا عليه. ولما حس انهم قربوا يمسكوه قرر يهرب للحدود الامريكية هناك في قرية اسمها سييرا، لان معروف هناك ان في حروب عصابات كتيرة جدا، فالقتل لا يعتبر جريمة هناك، فبكده هيعرف يمارس هوايته بدون ضغط من الشرطة. ولما وصل للغابة في قرية سييرا الامريكية حس بصوت غريب بينادي عليه، ولما راح يتحقق لقى قناع غريب عمال بيوسوس ليه انه هيساعده في الانتقام من الستات. ولان جاك كان مريض نفسي اصلا فصدق كلام القناع ده ولبسه، وحس بقوة اكبر ومستعد يعمل المجازر هنا ومحدش هيعرف يوقفه. وفيه راجل من قرية سييرا اسمه روبرت بيتبع السفاح ده وعايز يقتله لانه عرف حقيقته في قتل الستات. وفيه بنت بتتمشى في الغابة، وبما انها بنت فالسفاح جاك مستعد ليها ومستنيها تروح المكان المناسب عشان يقتلها، وبيفكر يستخدم انهي اداة في قتلها. وبيكون روبرت مراقبه وشاف البنت البريئة وهي رايحة تجيب مية من البحر، وشاف السفاح كمان. ولما يجي يضربه بالنار يجيله واحد من القرية بتاعته بيثبته لانه فاكر انه هو السفاح. يقول له انا مش السفاح، السفاح هناك اهو هيقتل البنت، لازم نروح ننقذها. وللأسف اتأخروا جدا والسفاح قتلها، وهرب روبرت من الراجل اللي كان مثبته، وبرضه مش مصدقين ان هو مش السفاح وبيضربوا عليه نار. وروبرت بيجري اكتشف موت البنت البريئة ومش عارف يقنع اهل قريته ازاي يتحدوا معاه لمواجهة السفاح اللي بيقتل ستاتهم. وروبرت ما عندوش حل غير الهرب وبس. والسفاح جاك وصل قرية صغيرة هناك وقتل كل الناس اللي فيها عشان بيحب يعيش لوحده. والناس في القرى المجاورة لما سمعوا الإشاعة بتاعته كانوا بيسموه
بيسموه فرانسيس تيمبولي، وبيبعت السفاح جاك رسائل عمل هنا في القرية للبنات من القرى البعيدة جدا للعمل كراقصات بمبلغ مالي كبير. بعد كده بيقتلهم لانهم فاسدين، بدليل انهم وافقوا انهم يبقوا راقصات عشان الفلوس، وبيعتقد انه كده بيقلل العالم من الستات الفاسدة، وفي نفس الوقت بيرضي السفاح اللي جواه والقناع اللي عمال بيوسوس له عشان يقتل ناس اكتر، وما بقاش جاك بيعرف يتحكم في غضبه خلاص. وصلت بنتين جداد للقرية بتاعت السفاح جاك، مستغربين انهم ما لقوش حد في القرية نهائيا، مفيش حد يرحب بيهم خالص، وحاسين ان القرية دي قرية اشباح، وراحوا يخبطوا على الصالون اللي هيشتغلوا فيه بس برضه ما لقوش رد. وفجأة يجي السفاح جاك ويهجم على واحدة وصديقتها تهرب بسرعة، والسفاح قتل البنت اللي معاه وراح يجري بسرعة ورا الشقراء التانية، وهي عمالة بتجري مش عارفة تستنجد بمين ولا بمين، مفيش حد حواليها اصلا. السفاح جاك بس اللي عمال بيجري وراها لحد البحر وصل لها وبالسلاح بتاعه وقبض عليها وقتلها زي صاحبتها. ويا ويل اي بنت بتيجي القرية بتاعت السفاح ده، لانه مش هيرحمها ويقتلها على طول. وكل ما جاك بيقتل اكتر كل ما قوة القناع وسيطرته عليه بتزيد، وجاك السفاح كل ما بيلبس القناع الغضب بيزيد اكتر واكتر، وتلهفه للقتل بيزيد برضه. وفكر كذا مرة يتخلص من القناع ده بس ما قدرش، صوت القناع عمال بيرن في عقله وبيطلب منه قتل المزيد من الناس بحجة ان العالم كله فاسد، وبيقعد يفكروا بخيانة مراته ليه. هنتقدم بالزمن شوية من التسعينيات لحد 2018. في احد المكتبات فيه بنت اسمها سارة متحمسة جدا لتفسير قصة السفاح جاك، ودرست كذا مرة مذكرات بنت اسمها هانا، وهي الوحيدة اللي زمان نجت من السفاح. وجابت استاذها وتقول له انها عندها كذا دليل بيقول ان السفاح بتاع لندن هو السفاح فرانسيس تيمبولي بتاع امريكا، ولو اثبتوا كده مع بعض هيحلوا لغز كبير من الغاز اخطر السفاحين في العالم. وقرر استاذها يتحقق معاها كمان. هنرجع تاني بالزمن للتسعينيات. اهل القرى ما زالوا بيطاردوا روبرت اعتقادا منهم ان هو فرانسيس تيمبولي السفاح، والقاضي عندهم في القرية حط مكافأة كبيرة للي يجيله براس روبرت. وروبرت فشل في اقناعهم ان هو مش السفاح، وعايش طول حياته في مطاردات من اهل القرى اللي عايزينه عشان الفلوس، وعمره ما حس بالامان لحد اما فجأة جه شرطي من وسط امريكا يساعد روبرت ضد العصابات، ويقول له انا مصدق انك مش السفاح. وجاك السفاح في قريته المهجورة لقى عربية جديدة فيها بنتين، واحدة سيدة وهي الشقراء مولي، وواحدة تانية هي الخادمة بتاعتها وهي هانا. والسيدة مولي جايبة هانا الخادمة بتاعتها عشان اكتشفت خيانة جوزها مع الخادمة دي، فقررت تشغلها هنا وتبعتها بعيد عنها وملاحظوش حد في القرية نهائيا. فتؤمر مولي الحارس بتاعها يروح يدور على اي حد هنا ويسيبهم ويمشي. بعد ما الشرطي بين ساعد روبرت في التخلص من العصابة، يقول له انا عايزك ترشدني المكان السفاح ده، ولو نجحت تعمل كده هديك ورقة بتثبت براءتك من كل التهم، والجايزة اللي محطوطة على رقبتك هتتشال. انا معيش فلوس اديها لك، انا معايا الحرية وبس، واعتقد ان دي حاجة غالية جدا عليك وبتتمناها. يقول له روبرت طب وانت فاكر انك هتقدر على السفاح لوحدك؟ يقول له ما تخافش هحاول. وراح حارس السيدة مولي يدور على اي مكان مفتوح فيه ناس، وما لقاش غير باب واحد وبس هو اللي مفتوح. ولما دخل لقى المذبح بتاع السفاح، وفجأة السفاح هجم عليه وقتله. ولما رجع الشرطي بين وروبرت المكان الحصينة بتاعتهم لقوها اختفت، واكيد رجالة العصابة جم عشان يسرقوها. ولازم دلوقتي نقبض على السفاح بسرعة وهنكمل مهمتنا سيرا على الاقدام يا روبرت. وراحت هانا تدور على اي حد موجود هنا بعد تأخر الحارس عليهم، ولا هي ولا مولي نجحوا يلاقوا حد خالص. ومستغربين هل معقولة ان اهل القرية كلهم خرجوا مع بعض للصيد مثلا في نفس الوقت؟ مستحيل، لازم نستناهم هنا. وتروح هانا تعتذر لسيدتها مولي عن الخيانة وتترجاها ترجعها القصر من تاني تشتغل كخادمة، بس ترفض مولي وتقول لها مستحيل اثق فيكي من تاني. وفجأة سمعوا صوت غريب في المكان، ولما يروحوا يتحققوا يكتشفوا ان في حد جه وخد منهم الحصينة كلها. مستغربين مين عمل كده، وهل لو هو الحارس ليه سابهم لوحدهم؟ وكده مستحيل يرجعوا القصر من تاني لانه بعيد جدا ومش هيعرفوا يرجعوا على رجليهم، وكده اجباري لازم يستنوا اهل القرية لما يرجعوا، ويعني مش عارفين ان السفاح هو اللي هيرجع لهم مش هما. وتروح مولي تخلي هانا تحس بالندم على خيانتها، وتقول لها انا عمري ما اهملتك ولبستك احسن لبس واكلتك احسن اكل، ليه بتخونيني؟ انت كده بتردي لي يعني تمن الجمايل اللي عملتها ليكي؟ انا مصدومة فيكي جدا. وفجأة يجي السفاح ويخطف مولي، وتخاف هانا وتجري بسرعة تحاول تستخبى، بس مش هتلاقي غير السفاح وبس قدامها. هننتقل من تاني لسنة 2018، والاستاذ وسارة عمالين
يتحققوا اكتر، ويلاقي الاستاذ ان سارة لقت دليل تاني ان السفاح جاك هو السفاح فرانسيس تيمبولي، وده عن طريق خط ايد جاك لما كان في المصحة هنا، وكمان قارنتها باحد الاوراق اللي كتب عليها فرانسيس لما قوات البحث لقوه في امريكا، والاتنين طلعوا نفس الخط. وده دليل القوي على اثبات نظريتهم ان السفاح جاك لم يختفي من لندن زمان، ولكنه انتقل لامريكا مش اكتر. السفاح لما خطف مولي ربطها على السرير من ايدها ومن رجلها، وفاقت ومش عارفة تحرر نفسها، وتلاقي فجأة الخادمة بتاعتها هانا جات لها وتحاول تحررها بس تفشل، وتأمرها مولي انها لازم تهرب من هنا بسرعة وتبلغ الشرطة. بس فجأة السفاح دخل عليهم وراح قتل مولي وقبض على هانا عشان يبقى يقتلها بعدين. وروبرت نجح يوصل الشرطي للقرية بتاعة السفاح جاك، وبما ان روبرت نفذ مهمته بنجاح فيروح الشرطي بين ويديله ورقة تعهد منه بالبراءة قدام المحكمة، ولازم روبرت يروح بالورقة دي لأي قاضي وهيحرره من ساعتها وهيلغي المكافأة المحطوطة لقتله. فقرر روبرت يساعد بين لأنه وثق فيه، وهيغطي هو ظهره من هنا من فوق، وينزل بين يحاول يقبض على السفاح جاك لوحده. والسفاح راح على هانا وهي محبوسة وفوقها، وبيفكر يقتلها ازاي، وقرر يستخدم السكينة. ولما يروح يقتلها يلاقي انها بتترجاه انه يحررها وهي مش هتقول لحد، وفجأة يخلع القناع بتاعه ويوريها وشه الحقيقي عشان لما يقتلها تكون دي اخر صورة تشوفها في حياتها. وفجأة يسمع صوت اطلاق النار لان العصابات جت من تاني تتبع روبرت عشان يقتلوه برضه، وروبرت ساب مكانه اللي بيغطي منه بن، والسفاح خرج يشاركهم في اطلاق النار. وبما ان الشرطي بن بدون حماية دلوقتي فالسفاح شافه وضربه بالنار وقتله، ويروح يقتل في رجال العصابة. وهانا نجحت تحرر ايدها من الحبس، ولما تحاول تهرب تلاقي رجليها مربوطة بحديد، وتلمح المفاتيح ان السفاح نسيها في الباب وما تعرفش توصل لها، فتلاقي ايد مرمية فتاخدها وتحاول تستخدمها في الامساك بالمفاتيح، ونجحت وحررت نفسها وتهرب بسرعة. وعمال روبرت بيحارب في العصابة وبيتمنى يوصل بورقة الاعفاء بتاعته سليم لأي قاضي عشان يحرره. وبيكون السفاح اكتشف هروب هانا وشافها من فوق، وكان ممكن يقتلها بالمسدس بس رفض لانها اول ضحية تهرب من تحت ايده، فلازم يقتلها وهو بيستمتع اكتر، وهيستخدم سلاح مفضل عنده وهو السكينة. وهانا بتراقب لحظة ان مفيش اي حد بيتبعها خالص، وفجأة لمحت السفاح وهو مستخبي منها، فتروح تاخد طوبة وتجري عليه وتحاول تقتله وتنتقم لسيدتها مولي، بس تلاقيه فخ وجالها السفاح عشان يقتلها. ولكن بيكون روبرت شافه وضربه بالنار في رجله، بس للأسف انقذ هانا وفشل ينقذ نفسه لان جه احد رجال العصابة من وراه وضربه بالنار وقتله، ومات روبرت بطل ومظلوم كمان ومنجحش يثبت براءته. لسه السفاح حي، فتروح هانا تاخد السلاح بتاعه من ظهره وتضربه بالنار بكل الرصاص اللي موجود في المسدس للانتقام من كل البنات اللي قتلهم. وهانا قتلت السفاح بمساعدة روبرت، وهي دي هانا الوحيدة اللي نجحت تهرب من السفاح جاك، وهي اللي كتبت المذكرات كمان وتحكي قصتها. وخدها الأستاذ وسارة في سنة 2018 وتحققوا منها وأثبتوا هما إن جاك السفاح لم يختفي من لندن، ولكنه نقل أعماله فقط لأمريكا عشان ما يكونش تحت ضغط. وكده بيكون العالم تخلص من واحد من أخطر السفاحين، جاك السفاح. ده اسمه في بريطانيا، أما في أمريكا فهو فرانسيس تيمبولي. لمزيد من أفلام السفاحين هسيب لك قائمة تشغيل ليهم في الوصف تحت الفيديو.